يعني ما أبالغ، أول مرة في حياتي أصلي تراويح، ما أدري إنها كذا. وبعدها بسنة أنا الإمام واللي أدعي. عجيب. والله حقيقي. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة. علي صاحب قصة عجيبة. وقبل لا نبدأ هذه الحلقة، إذا كنت ممارس طبي فهذا الإعلان من راعي الحلقة سوار راح يفيدك جدا. عرض اليوم الوطني من سوار يقول لك إن أي سكرب فاخر مثل اللي لابسه الآن أو لاب كوت قيمته 91 ريال. بكل اختصار لا يفوتك العرض، ومنتجات سوار تستاهل تجربتك. توقعت لما سمعت قصتك انك يعني من صغرك اصلا يعني من ابناء القرآن والتحافظ وكذا، لكن اللي اكتشفته مؤخرا انه لا، الموضوع بدأ معك تقريبا من بداية الثانوية. اي نعم بالضبط. فابغى ابدا معك من بداية القصة، من المرحلة الثانوية. إيه؟ حكيني عن قصة اول صلاة تصليها في حياتك يعني. في شيء أنا حاب أقوله قبل ما أبدأ، أنا يعني أقوله والله بكل تجرد، يعني أمام الله ثم أمامكم وأمام نفسي. أنا والله ما أعلم إن كنت أهل أني أكون ضيف في هذا اللقاء وأتكلم عن القرآن تحديدا، لكن أسأل الله تعالى أن يعني يفتح لي وأن يتقبل منا جميعا. بالنسبة للقصة الأولى أو يعني العتبة الأولى كيف بدأت، حقيقة أنه يعني تقريبا عام 1430 كنا في الصيفية عند أقاربي عند أخوالي وكذا، فكنت عادي يعني بلعب بلاي ستيشن وجالس كذا وفي ليالي رمضان، وما في أي ميول حقيقة لا للصلاة ولا للقرآن ولا يعني أنا أبدا ما لي علاقة في هذه الأشياء. فهذاك اليوم إذا ما خانتني الذاكرة أنه نزل شريط جديد للبلاي ستيشن وأنا أبغى هذا الشريط والله حقيقة. يعني هي يعني تذكر ايش كانت اللعبة؟ يمكن كراش كان أو شيء كذا، يعني إذا ما خانتني لأنه زمان أنا ما قد لعبت حرام السيارات بيبسي مان كذا. أيوة. من هذيك الأيام أنا ما لعبت تقريبا، يعني يمكن لعبت مرة أو مرتين يعني عرضا كذا. فأنا أبغى هذا الشريط وأنا ولد صغير ما أقدر أنزل في مكة وأسوق وكذا وما أدري إيه. يعني واحد من أقاربي اللي كان موجودين وكذا فطلبت منه، قال لي تنزل تصلي معنا التراويح، فإذا خلصنا الصلاة وديك تشتري. الحقيقة ما أبغى لأنه صلاة التراويح طويلة وأنا والله ما فيني يعني على أني أقعد كذا من بعد العشاء لين الساعة 11 وكذا، لكن يعني إلا ما اضطررتم إليه. قلت تدري خلاص مشينا. المهم فرحنا ودخلت المسجد. الآن همي كله أنا والله لا أبغى يعني أسمع من هذا الإمام ولا حقيقة يعني بكل تجرد صراحة، لكن خلاص يعني. فدخلت المسجد وبدأت أصلي وكذا، وحقيقة حتى حاجة غريبة علي كذا، الإمام بيقرأ والناس كذا ومتأثرين وهذا بيبكي وهذا كذا، حتى أقول يعني على إيش بيبكي يعني إيش فيه يعني صلاة وانتهينا. المهم فالإمام هذا هو بيقرأ يعني هو ما شاء الله تبارك، أنا أعرفه الآن يعني أعرف هذا الإمام، هو حسن الصوت وأداؤه جدا جميل ويعني رجل مقرئ متمكن، وأحسب أنه لما كان يقرأ في هذاك الوقت كان يعني يقرأ من قلبه، كان إنسان صادق. فلما بدأ يقرأ وصل إلى آية في سورة هود فغير عندها طبقة الصوت فرفع الصوت يعني، وهذا شيء معروف في الأداء القرآني، الآن صرت أعرفه هذاك الوقت ما كنت أعرفه. فرفع صوته يعني لطبقة جدا عالية وتأثر الشيخ. لما تأثرت أنا من تأثره. تذكر الآية؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. لما انتهت الصلاة جلست كذا، كان جنبي قريبي هذا، هو طبعا يعني غاسل يده مرة، يعني مو متأمل حقيقة مني أي حاجة. فأنا قلت في نفسي أنا والله لا أحفظ كذا، لا سابق إنذار ولا في أي حاجة، يعني أنا ولد خارج من البيت رايح أشتري لي شريط بلاي ستيشن. فعلا قررت هذاك الوقت أنه أحفظ. خرجنا السيارة برا، قلت أقول لك، قال لي هلا. قلت أنا والله لا أحفظ القرآن. قال لي أنت بالقوة جاي تصلي معنا؟ بالقوة خرجت تصلي معنا، معقول حتحفظ؟ قلت والله لا أحفظ. قال لي يلا نشوف، بس أنت متحمس الآن يومين ثلاثة وحتبطل. وفعلا من يومها إلى يومك هذا أنا ما تركت القرآن إلا اليوم. يعني هذا الكلام الآن له 12 سنة
الى اليوم انا بقرا وبتعلم. يعني اخر درس عندي كان في القران يوم الاربعاء قبل امس. يعني قصتك أجل بدأت علي في صلاة التراويح. نعم، من صلاه التراويح كانت الانطلاقه. وبعد ما ختمت رجعت مرة ثانية لصلاة التراويح، ولكن هذه المرة كنت إمام. هو الحقيقه مو لما ختمت، في السنه الاولى نهايه اولى ثانوي، أيوه، قبل رمضان. الاجازات كانت هذاك الوقت الاجازه الصيفيه كانت تبدا قبل رمضان بشهر 8. فنزلت اشتري اغراض للبيت عادي، يعني بقى على رمضان اسبوع كذا. حصلت امام الجامع في نفس المحل هذا اللي انا بشتري منه. فقال لي انت فين وصلت في الحفظ؟ وصلت سوره الاحقاف يعني 5 أجزاء. قلت لا انا وصلت السجده، صرت حافظ 9. وانا الحقيقه فرحان، وهذا طبعا شيء يعني يفرح فيه الانسان. قال لي اجل انت امامنا في التراويح. نعم. قال لي انت امامنا في التراويح. قلت بس انا ترى يعني جديد وحفظي وكذا. قال ابدا، انت تقدر، يعني انت بحول الله قادر، فانت امامنا في صلاه التراويح. الحقيقه فرحت وخفت. فرحت انه انا بصير الامام كذا ولد، يعني انا عمري 15 سنه. انت متخيل 15 سنه امام الجامع؟ يعني ايش متوقع؟ فرحت انه والله حصير امام الجامع وحصلي بالناس، وبدل ما كنت زمان قبلها بسنه انا ما اعرف ايش هي التراويح اصلا، وبدعي انا في التراويح اصلا انا اتذكر في الصلاه هذه اللي سمعت فيها المقطع وقررت احفظ، لما بدا يدعي انا مسوي كذا، فالناس رفعوا ايديهم، ما رفعت يدي معاهم، بس ما ادري ليش هم يرفعوا. يعني ما ابالغ، اول مره في حياتي اصلي تراويح، ما ادري انها كذا. وبعدها بسنة انا الامام واللي ادعي. عجيب. والله حقيقي. الحاصل دخلت المحراب، انا مره قصير، يعني مره طولي وقتها طبعا يعني. أيوة. ولا دحين ما شاء الله لا عليك. مره. كويس نحن نسوي الحمد لله جالسين ترى بيصدقوا. المهم فدخلت في جال الامام، انا المايك، فوقفت انا في المحراب. طبعا عندي رجولي بترجف، العاده اليد بترجف، انا اول مره اشوف رجلي بترجف زي كذا حرفيا. السجاده كذا بتتحرك، ما ابالغ والله بتتحرك، لدرجه بعد صلاه التراويح تغير مكانها. حتى جاء الامام قال ترى كانت هنا، شوف فين صارت، وانا ماني حاس طبعا، ما ادري يعني. الحاصل فمسك المايك بفكه من النص عشان ينزلوا لي، نزلوا الى اخر شيء برضو ما هو يعني مو مره ظابط كذا، فكان بينزلوا من فوق. لما نزلوا من فوق رجع فجلس قال لي يلا بسم الله. انا فكبرت، طبعا صلاه التراويح خلصت صلاه العشاء، فكبرت قرات الفاتحه. لما قالوا امين قالوها بصوت جامع مليان بالناس، فقالوها بصوت مره عالي. لما قالوها بصوت عالي انا انفجعت. لما انا انفجعت نسيت الصوره. يا رب، يعني حرفيا انا نسيت الصوره. نسيت الصوره اللي كنت تراجعها من الظهر، هذيك اللي من الظهر نسيتها. سكت يعني اعتقد انه 10 ثواني 15 ثانيه، لكن انا من شده يعني رهبه الموقف وطولها علي كنت احس كذا 5 دقائق 6 دقائق اكثر حتى يمكن. يعني حسيت اني سكت مره كثير، يعني درجه سكت يعني حتى الناس وراي هم ما يدروا ايش يسوي. يعني ايش نقول لك الان؟ يعني احنا ما ندري انت ايش بتقرا، ليش ساكت، ايش في، ما حد يدري. يعني انا ما قريت وغلطت حتى احد يفتح علي، لا انا خلصت الفاتحه وساكت. لكن هي قطعا انه هي ثواني، لكن انا حسيت انه هي 5 دقائق 10 دقائق كذا. انا فاكر انه بدايه سوره السجده الف لام ميم، ايش بعدها والله ما ادري. قلت يعني انت قول الف لام ميم، حتى لو ما عرفت بيردوك الناس، يعني هذا اقل شيء. على الاقل انت مسك الطريق في البدايه. قلت الف لام ميم، لا ذكرت الباقي. ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. ورحت البيت واقول لاهلي ها كيف وكذا، ويقولوا لي قلت والله حلو، بس والله هذا اولها واخرها. يا رب. قفلنا. وقلت للإمام، ارسلت له رساله انه يعني الله يكرمك وكذا وكذا، انا ما ابغى، يعني انا مو حاب اكمل. لكن هو عارف انا ليش ما ابغى اكمل، هو شافني متحمس اليوم الاول، لكن بعد هذيك النسيان وكذا والرهبه وكذا قال شكل الولد يعني. فجاء الى عندي وقعد يقول لي ترى يا علي هي طبيعي كذا البدايه، وهذه رهبه المحراب والناس بتنسى وبتغلط، حتى شوف الشيخ الفلاني والامام الفلاني والجامع بدا يستشهد بالكبار جدا، ترى بينسى وهذا بيغلط، وانت توك جديد وكذا، وترى انا حتى انا بأغلط ومدري ايش، وكذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. وبدا يتكلم. والله اقتنعت.
اقتنعت فعلا. بدأت وكملت وأنهيت الشهر، ولا لي يعني في إمامة التراويح يعني بس وقفت كورونا يمكن 10 سنوات. عظيم ما شاء الله تبارك يعني الله. فاستمريت عدة مرات عقد كامل وختمت عدة مرات في التراويح يعني. ما شاء الله تبارك الله. طيب أجل خلينا كذا نروح للجزء الآخر من حياتك وهو الطب. تفضل. تمام. وبعدين نبغى نربط بينهم، بس خليني كذا في موضوع الطب. أنت دخلت في جامعة إيه وبعدين طلعت. صحيح. وبعدين كنت ألا تكمل كطبيب. حكيني كذا بس القصة كيف بدأ معك موضوع يعني لما خلصت الثانوية ذاك الوقت أنا ختمت. الطب كان بالنسبة لك الخيار الأول؟ نعم هو الأول والأخير إلى اليوم. الأول والأخير. نعم أنا خلقت إني أكون طبيب ولا أكون أبدا. عجيب. يعني هذاك الفترة لما أنا أحكيك القصة يعني جاء عدة عروض وعدة أشياء وكذا، أنا في ظني أو أدعي إنه هي مغرية البعض يعني الكثير من بالنسبة لي جيدة والله ممتازة جدا، لكن بالنسبة لي يعني الطب هو الخيار. ليه إيش اللي تقصد عروض مع عروض؟ يعني بعض الكليات كلمتني إني أنا أدخل كلية القضاء وخلال مثلا 3 سنوات أكون قاضي. وهذا يعني شيء الناس بيسعوا له سنين طويلة. أو أحد آخر قال أنت بتجي الكلية وأنت يعني متفوق جدا وكذا وحتكون بحول الله معيد ثم تكون إلى آخره. يعني كأنك أنت ضمنت يعني بتوفيق الله سبحانه وتعالى بحياتك كاملة بمعنى أصح يعني. المهم قررت وقتها أنه أروح يعني مكان أني أجمع بين الطب والقرآن. فعلا رحت واجتهدت على نفسي يعني جهد جدا مضاعف، لأني أصلا أنا خارج من قرية، ففجأة كذا يعني ولد عايش في قرية كذا وعارف حياة القرى يعني إجمالا كذا هداوة ورواقة وما في الصخب حق المدن، ما في يعني لا يكاد يوجد شيء إلا الطبيعة يعني عادي جبال وكذا ومزارع وأشياء. المهم زايد برضو ما كانت اللغة الإنجليزية بقد كذا هذاك الوقت. إجمالا حياة جديدة، أنا أول مرة أترك أهلي، لا في سفر ولا في حضر، أنا دائما معهم يعني دائما أنا معهم يعني نسافر مع بعض ونروح. هذيك المرة أول مرة أنا بأمشي وخلاص خرجت كذا من كنف أحد، صرت الآن يعني مسؤول نفسي. فعلا لما رحت للجامعة بدأت أدرس، اضطريت إني أكثف الجهد يعني بدل المرة 10 حتى إني أجيب درجات وأكون متفوق. وفعلا كنت بفضل الله سبحانه وتعالى كنت في نهاية السنة حصل لي يعني بعض الظروف يعني ليس له علاقة بالمستوى الأكاديمي إنه أنا مثلا درجاتي نزلت أو إطلاقا، أنا كنت متفوق يعني بفضل الله سبحانه وتعالى كنت متفوق، لكن كان في ظروف يعني كانت أقوى مني، اضطريت إني أنا أترك الجامعة. الآن لا يوجد أي شيء يعني، لا في فلوس، لا في وظيفة، لا في دراسة، ولا أبغى أحد يدري. وأنا أصلا في قرارة نفسي أول ما خرجت من الثانوية وخرجت من عند أهلي قلت أنا حأصرف على نفسي 100%. يعني أنا قررت يعني بتوفيق الله سبحانه وتعالى أنه أنا حكون مسؤول نفسي، يعني أنا اللي حتولى نفسي وأصرف عليها ويعني أعيش حياتي إلى الأخير. فجلست كذا في السكن يعني يا سبحان الله، يعني أقدر أقول عن هذيك الفترة تجربة جميلة أتمنى أن لا تعود. وفي هذيك الفترة علي كان القرآن شغله الشاغل، ليل نهار يحاول ويسعى طول اليوم عشان يقوي من حفظه. أنا أتذكر هذاك اليوم بقي معي 15 ريال، يعني حرفيا كذا مو صيغة مبالغ، لا حرفيا أنا في جيبي 15 ريال وكذا. هذه الثروة كلها ترى، هذه كل ما أملك، هذه فيها الأكل وفيها الشرب وفيها السيارة وفيها كل شيء يعني هذه ثروتي. أنا ثروتي تقدر، ثروة علي في هذاك اليوم تقدر ب15 ريال. قلت أنا إيش أسوي الآن عشان إلين ألقى وظيفة، وأنا ما أبغى أطلب أحد وما أبغى يعني أحد يعرف. قلت أنا أحاول آكل شيء في أول اليوم يسد نفسي، حتى أني ما أقعد كل شوية أحتاج أكل وأخرج وكذا. وأذكر زمان كان في زميل أو صاحب كان بيقول لي ترى اللي بيأكل موز بتنسد شهيته. تذكرتها في هذاك اليوم، هذه قصة الموز اللي دائما بيسألوني عنها. فعلا صرت أنزل البقالة اشتري موز وعادي رخيصة مو غالي، فأكل كذا موزة تنسد نفسي، حرفيا تنسد نفسي يعني ما أبغى يعني خلاص أحس بالشبع كذا ما أبغى. وببدأ بروح أقرأ على شيخنا الله يرحمه وبقرأ على الشيوخ وبأتعلم وكذا إلين الليل، يعني ما عاد أكل شيء بعدها، وأنام واليوم الثاني نفس الشيء، اليوم الثالث نفس الشيء. قديش قعدت على هذا الحال؟ يعني كذا يوم والله ماني فاكر، يعني كذا يوم. بعدين هذيك الفترة كنت بدور على وظيفة فلقيته يعني
وظيفة موظف استقبال في فندق في مكة. فلما دخلت على المسؤول حق التوظيف، طبعا معي شهادتي حقت الثانوية، دخلت عليه وكذا شكلي ولد يعني كذا يعني انه حق دراسة يعني كذا الدوافير لهم شكل كذا. هو حاسس انه مكاني مو هنا، وقالها والله يعني، بس يعني ما تسرع. اول ما اعطيته الشهادة طالع فيه ولا علمي 99.64، طالع قال لي ايش جابك هنا؟ ترى مكانك مو هنا، يعني جايب لي بهذه النسبة تبغى تشتغل موظف استقبال؟ انت مكانك تروح الجامعة وتدرس. قلت يا اخي كتب الله سيجعل الله بعد عسر يسرا. ومن هذاك الفندق أكمل علي قصته، فكان موظف براتب 2800 ريال تقريبا، وهذا المبلغ يغطي تكاليفه. انتهت هذيك السنة بعد أن أتقن ما حفظه من القرآن الكريم، وبدأ في التقديم من جديد في الجامعات. وبعد محاولات انقبل علي بكلية الطب بجامعة الباحة، وتخرج علي من كلية الطب بمرتبة الشرف الأولى، وحقق أعلى الدرجات على مستوى الأطباء في السعودية في اختبار الهيئة، وهذا الاختبار لكل خريج من كلية الطب حتى يتأهل للدراسات العليا. قبل أيام بسيطة في خبر سار جدا جدا جدا، وبه نختم هذه الحلقة. اللهم لك الحمد لما هديتنا للإسلام، ولك الحمد أن علمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد بختم القرآن. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على خاتم رسولك وأنبيائك. لا شيء يمنعك من تحقيق ما ترغب. النية الصادقة هي البداية. تبغى تحفظ القرآن؟ ابدأ الآن، لأنه أشغالنا والله العظيم ما راح تنتهي. الله يبارك لك يا رب في كل خطوة. شكرا لعلي لمشاركة قصته، شكرا لسوار لدعم هذه السلسلة. وترى سحب الفائزين اللي أعلنا عنه المرة الماضية من سوار تم، أبشرك، والآن عرض اليوم الوطني ينتظرك. في أمان الكريم.